السلام عليكم. بحلول شهر رمضان دارك جابت لكم الجديد في الغوبينيت. كما كتشوفوا معايا عندنا هذا الموديل اللي كيجي mural، عندنا mitigeur اللي كيجي flexible اللي كتقدروا تحكموا في la sortie ديال الماء ديالو، كيجي بهذا الموديل هذا وب la manette ديالو اللي فيها البارد والسخون. كما كتشوفوا كيجي 3 couleurs، فيه ال chromé، فيه الصفر وفيه حتى ال noir، وكيجيو عندنا حتى هادو اللي كيبقاو simples. وعندنا حتى هاد ال catégorie كما كتشوفوا معايا اللي كتجي à table. عندنا ال mitigeur اللي كيجي بهذا الشكل هذا اللي كتقدروا تحكموا la sortie ديال الماء ديالو، اللي كتقدروا تخدموا به سواء بهذا الموديل سواء بالموديل الثاني. كيجي عندنا فيه ثلاثة ديال les couleurs، عندنا mélange ما بين ال bronze وال noir، عندنا حتى ال doré وال noir، وعندنا aussi ال chromé وال noir، وعندنا حتى هادو اللي كيجيو simples. وبالنسبة للتوصيل والتركيب راه فابور بمدينة اكادير، ومرحبا بكم عند بني دارك.